العوافي عليكم يا حبايبي. أنا النهاردة جاي أقول لكم كلمة بتسمعوها كتير، لكن مش عارفين بتتقال ليه وإمتى. أنا هوضحها لكم يا حبايب قلبي. الكلمة مفيش دخان من غير نار. يعني إيه يا حبايبي؟ يعني لو في حريقة هتعرف إن في حريقة هنا من الدخان، هتقول في هنا نار والعة، دي معناها. بس دلوقتي مش بتتقال على الحريقة والدخان، دي بتتقال على الإنسان اللي سيء السمعة، المرتشي، الحرامي، اللي أخلاقه مش كويسة، ويقعد يقول أنا مش كده. الناس تقوله مفيش دخان من غير نار. ايه حكاية بقى مفيش دخان من غير نار؟ حكاية جمال كان متجوز وعنده عيال، بس كان أخلاقه كده بعافية شوية، وكان متوظف، وكان معاه 2 من أهل بلده متوظفين معاه في نفس الشغلة. بس جمال ده كان مرتشي، يعني حرامي، كان يسهل الأمور للناس وياخد رشوة. وبعد كده هو اتغير حياته، بقى من بيت صغير لبيت كبير، وظهر عليه بقى مظاهر الغنى. وكان الناس زمان يا ولاد اما يعرفوا واحد مرتشي ولا حرامي مش زي دلوقتي، كانوا ما يرضوش يقعدوا معاه وينبذوه كده هو، لان ده حرامي ومرتشي وبيرتشي من وظيفته. لكن دلوقتي يقولوا بقى دي شطارة، ده عرقه، ده مش عارفة ايه، والناس تصاحبه وتكلمه. كان زمان الاول المرتشي والحرامي الناس ما ترضاش تكلمه، وكانت تقول لو حد كلمه الناس يفتكروا اللي احنا زيه. وكان يجي عشان بعد المغرب يروح يقعد على القهوة، كل اللي يشوفوه جاي يقعد على القهوة يقوموا ياخدوا بعضهم ويمشوا، لغاية صاحب القهوة قال له يا ابني انت كده هتوقف حالي، كل ما تيجي تمشي. قال له انا ما عملتش حاجة، ليه هم مقاطعيني وكل ما يشوفوني جاي القهوة ياخدوا بعضهم ويمشي؟ قال له يا ابني اتقي الله في شغلك، مفيش دخان من غير نار. مش عمال يدور في الكلمة في دماغه، وضميره صحي، فرح لمراته وقال لها أنا بقى عايزين نبطل ونمشي على الطريق المستقيم. قالت له ليه؟ هو حد شافك وانت بتاخد حاجة من حد؟ قال لها ما حدش شافني، بس النعمة ما هي ظهرت اهي، وكل صحابي ما هم معايا موظفين، ما فيش دخان من غير نار. قالت له بعد ما عيشتنا طول عمرك في العز، جاي دلوقتي تقول نعيش تاني في الفقر؟ دي مش مسؤوليتنا، انت لازم تتحمل مسؤوليتك. هو انا مالي؟ انا ليا اصرف وعيش عيالي. قال لها حتى لو كان على حساب سمعتي، ده دلوقتي الناس اما بيشوفوني بيعرفوا ان انا مرتشي، ويقولوا اما يشوفوني وانا حتى لو حاولت اكذب يقولوا مفيش دخان من غير نار. وإن عجبكم حكايتنا ما تنسوناش في اللايك والشير، وتمسوا بالخير يا حبايبي.